الرجال يقول العزيزي صادق الوعد مختلف، ولا بظهر الا في العلوم المشرفة. تربيت في عز النمر مقدم النكف، وحليت في روس الحيود المقنفه. على العز والناموس والجود والشرف، ولا نود لو نادت شماريخ نيفه. وانا ابوك يا ناصر من اللوم والسرف، من كلمة ما هي شجاعة ومعرفة. وذي ما مشى بالطيب معنا ولا عرف، علي الله الا بالمعارف نعطفه. واذا حاول انه يجهل العرف والتقف، نوضع له الملطام لا ما نرعفه. وحمل لحال احنا مساير للعوف، وذي ما عرف سود الليالي تعرفه. شربنا الكرع بحفان من عالي الطفف، والاخماج خلينا البقر ذي تغرفه. يا صقر يا ذي قانص العيل والهجف، في اجوى السما حلق جناحك وصفصفه. انا وانت منهجنا على العز مختلف، والايام مهما كان ما بات حرفه. يا سامع ابياتي سلامي من الطرف، في صلى اسفل الحد وانت تلقفه. انا عارف انك وافي القرموط ضيف، ولا حد وصل لا داركم باب ضيفه. يا عولة تسلم سفر الارواح والقفف، سلامي عليكم يا الحيود المهدفه. رويح النقاك المسك من عندكم زغف، يشهد لكم من قد دعاكم الموقفة. وبين آل صالح لا حدا طاح وقت دم، نشيل الثقيلة من على ظهر كدفه. وله النيفه نلقي خشامها انتف، ويد المنيبه لها والحمل تلقفه. تواريخ بيضاء في صف الحيد والنيف، نحتناه بربيجي ودانات راجفه. حماة الطرف من مدها حطها نصف، ومن قال شيله عندنا حق ننصفه. سحبنا سحب وافي على الجمل والسلف، نقافي سحبنا والجمايل مكلفة. وبعض السحب مصنوع من لفه العزف، وفعلا تدش ما عاد تقدر تلفلفه. متى حل في صف القبل طايره شطف، والاشوار تعوجها العقول المخرفه. ولا بد ما في الوقت ترمي بك الصدف، باتعرف اصحاب الدقون المزيفه. وثور البلاله مشبعة صاحبه علف، يدوم الحصير ما عاد يقدر يشريفه. ويا رب واحد يسقي اصحابه الزعف، يسقي عدوه بالمياه المنطفه. وذا كان ما يسعف خويه من السعف، متى طاح ما ظن الرجاجيل تسعفه. جعل من يفلت صاحبه ساعة النجف، رصاصة على راسه تصيبه وتنجفه. ولا عزنا الا لاقده صف جنب صف، وعندنا كف عز القبائل مكادفه. في الحيد والمحجا وفي الحد والعطف، من الشام ابو قبه على الخصم يصرفه. وصليت من المؤمن لرب السماء وقف، على ذي نزل بالدين واياك مصحفه. سلام.